ताला दे सोहने नामा तो आगाज करना है। अल्लाह ताला दे हर नाम तो बाद अपने दोनों हाथ खड़े करके कहना है सुभान अल्लाह। की कहना है? जरा दोनों हाथ खड़े करके को की कहना है? الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور غفار قدام رزاق فتاح العليم القابض الواسع القابض الرافع معز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الأليم العليم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم अल्लाह के नाम में दोनों हाथ छोड़ के कह दो सुभान अल्लाह। الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور غفار فعال رزاق فتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع معز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور علي الكبير حفيظ الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الواسع حكيم ودود مجيد باعث الشهيد